كي لاباس؟ هايا الحمد لله. اللي بغا ندير معكم واحد الاكله تجي في الفور، بطاطا والكفته. شوفوا نقطع البطاطا هكا، قطعتها البطاطا كيما هكا وغسلتها، نجي نقطعها دوائر كيما هكا. بسم الله. ونديرها كاع نفرشها من التحت كيما هاك. دوك هنا قطعناها، دوك نجي ندير شويه ملح كيما هاك، وندير التوابل. التوابل عندي ندير انا الكركم، وندير فلفل حمراء، التوابل كيما تبغي. ندير شويه ثوم، دروك درنا التوابل كيما قلت لكم. درت الفلفله الحمراء ودرت كركم ودرت شويه ثوم، ونبقى نخلطها هكا مليح مليح. نخدم بيديا، ندير شويه زيت، ندير شويه هكا شويه زيت هكا، نخلط بيدي مليح. دروك نجي يكون عندك فلفله، هاهي الفلفله، هاي الفلفله كيما هكا، تحليها نقيتها، تحليها كيما هاك، حليها. ومن بعد ديري الكفته تاعك، كفته عليها يكون عندك كيما هكا. كفته ها هي راني خدمتها هنايا، درت هذه تاع الدجاج، درت فيها التوابل الثوم، راكم عارفين خواتاتي كاع هاد الصوالح يجوا في الكفته. ومن بعد نخلط ونجي ندير هكا بيدك المورسو كيما هاك، ديري كيما هاك هكا ايوا، ودخليه هنايا في الكفته، ندخلو هنا في الفلفل باش كي طيب ان شاء الله. كي نقطعها نوري خواتاتي، ها حكمي كيما هاك، ها كيما هاك ايوا. ومن بعد نجي نحطها هاك، نعاود معكم واحده اخرى. نعاود ندير واحده اخرى معكم كيما هاك، ديريها كيما هكا. ومن بعد دخليها هكا ساهله، دخليها كيما هاك. ومن بعد كتعدلي تساوي كيما هاك، ها كيما هاك. من بعد نجي نحطو هاك، نعاود الاخرى معكم. هاي خليتها هنا ونخليها كيما هاك، هكا كيما هاك. ومن بعد دوك نجي نكمل كاع كيما هكا، من بعد نرجع لخواتاتي. تحلي مليح، تخلطي مليح، تحلي. ومن بعد ديري في البطاطا تاعك هكا. ان شاء الله جربوها ان شاء الله.
شاء الله تعجب خواتاتي ان شاء الله. ايوا دوك نمشي نديرها في الفور ان شاء الله، ونرجع من بعد كي يطيب ان شاء الله. ها هو دوك خواتاتي، ها هو دوك طاب. دوك نجي نحي بشوي ان شاء الله يعجبكم دي الفكره، تعجبكم ان شاء الله، ويجي بنين كيما هكا. ها هو خواتاتي. ان شاء الله توصلكم دي الفكره وان شاء الله تعجبكم، سهله وبنينه. ان شاء الله نقول لكم سلام خواتاتي، فرصه قادمه ان شاء الله.